طلاب، اليوم شنو عندنا؟ هاي شنو روني؟ شنو شكو؟ صاير سچاچ وانا ما ادري، ولا كان سچاچ من زمان. اليوم الشهايد ونشوف هذا سچاچ على قد فلوسه. السلام عليكم طلاب. استاذ، اقوم اشرح لك. ها شنو روني؟ اول مرة تقول لي هيك. استاذ، بعد انا سچاچ. اي، بس انت النسخة العادية. استاذ، وزع لنا شهايد، خل نروح للبيت. طلاب، اللي راح يطلع الاول على الصف راح تعطونا بيت وسيارة. اي، مو المدير سعد البزاز. لعد ايش تعطونا استاذ؟ والله ما ادري، يم المدير. هسه غير يوزعهن ويسكت. السچاچ طايح ب1. معقولة السچاچ؟ حسن علي طايح ب7. قبر لفك، حتى بالفنية وبالرياضة يمكن راسب. يا معود، حتى بالاداب والاخلاق راسب. روني. نعم استاذ. لك ها شنو هاي؟ معقولة؟ شنو استاذ؟ قول. لك روني طالع الاول على الصف. كض. السلام عليكم طلاب، من الراسب؟ نعم استاذ، انا استاذ راسب. من الله يطيح حظكم. لعد من الناجح؟ حضرة المدير، انا مو بعينك ابني، راح نعطيك هدية. شنو يا استاذ؟ اطلع برا، خل نجهز لك الهدية. والله وقت روني يصير سچاچ. وهاي الهدية كملت. لك روني يقعد على رحله وانا ما اقعد. يلا، اقوى سچاچ اريد.